عشوش لا شفت طيب فاتح بابه، لو من بعيد العرب ما هو من البده، من جاء في مجلسه رحب وهلابه، ما شاف من جالسة جفوه ولا صده، كل يحسب انه الغالي من اصحابه، من كثر ما يعتني به راهي المده. كل يحسب انه الغالي من اصحابه، من كثر ما يعتني به راعي المده، من يفتح الباب لازم يحسب حسابه، ما يفتح الباب ويسكر بعد مده، ما حد يطول الثنا في راس مشعابه، ولا بفعل اللي ابوه مورثه جده. ما حد يطول الثنا في راس مشعابه، ولا بفعل اللي ابوه مورثه جده، ولا بنفخ الذروب ومسة اشنابه، ولا بتدليس فعل ما هو بقده، الطيب ضلع طويل تقن بذيابه، وسيف وريع حديد قاطع حده. الطيب ضلع طويل تقن بذيابه، وسيف وريع حديد قاطع حده، ما يقدره غير قرم شايش النابه، ما همه القرش لو يلحق على كده، يصبر على المرجله لو ينفض جرابه، يضحك حجاجه ولو طالت به الشدة، يفداه من صر كيسه ما ضحك نابه، لا جاه محتاج من قل السنع رده، لو هو من عيال عمه وطيب اقرابه، ما شم ورده ولا عوده ولا نده. وسلامكم علي بن طخيس.